عليكم؟ كي دايره صحتكم؟ كي دايره اموركم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بطريقه تنظيف ماكينه اوتوماتيك. على الاقل مره في 6 شهور او مره في 3 شهور، على حسب نتوما والاستعمال ديالكم. الا كنتو كتستعملوها بزاف، على الاقل كل 3 شهور ديروا لها الطريقه اللي غندير لكم، اللي غنوريكم دابا. زوينه وكتحافظ على الماكينه وكتبقى نقيه لدرجه انها كتبقى تطول معكم مده طويله. ماشي ساهله حنا نخليو الماكينه نشريو الزباله ديال الفلوس ونخليوها كتضيع علينا، لا ما يمكنش. خاصنا مره نخدموها بوحديتها، واحد الطريقه ديال التنظيف زوينه كتجي ساهله ماهله. المهم غنقول لكم المقادير اللي غادي نستعملهم ونوريكم كيفاش غادي تصايبوها. عندي الصوديوم، وعندي قرعه صغيره ديال الخل، اي خل، يا البيض يا هذا ماشي مشكل. وكتخليوها كتخدم ساعه باش تخدم خاويه، ما فيها لا هذا لا حوايج لا حتى شي حاجه. وانا بتعمد خليتها موسخه باش تشوفوها كيفاش غادي تنقى وغتولي مزيانه. هانتوما شوفوا، انا مخليها موسخه باش تشوفوها. شوفوا الباب كيفاش داير، شوفوا بلاصه الجلده كيفاش دايره. وغنوريكم هنايا الفوق ديال هذا المجر ديالها حتى هو، شفتوا حتى هو مخليها موسخ، رغم انني الايامات الاخيره ما بقاش كندير فيها التيد هنا، وليت كندير لها التيد لداخل، ما بقاش كنديرو فيه هنايا باش تبقى دائما هذا يبقى نقي. وحنا غنحلوا واحد اللعيبه كاينه لتحت في الماكينه، اي حاجه كتكون في السراول ولا كتكون شي حاجه، المهم ما تعرفوا دات شي حاجه فيها، كنحلوا واحد اللعيبه لتحت. ها هي غنحلوها دابا. حلا هذه الحله، هاي حل اخويا مساعده اخويا، غادي نحلوها باش نشوفوا اشنو فيها، عاد نديروا ليها الطريقه ديال التنظيف. شفتوا كيحيد لها هاد البواطه هذه، شفتوها كاينه لتحت. دابا غادي يجبد لها هذيك غتحل نجبد لها هذيك الدخلانيه. حلها. شفتوا شحال ديال الماء كينزل منها، هيا شحال ديال الماء كاين، ولا كان فيها شي وسخ ولا شي حاجه. هذا هو الفلتر ديالها، شفتوا الفلتر الحمد لله ما فيها حتى شي حاجه نقي. وغادي نخشيو يدينا لداخل، كيجي الفلتر لداخل، غيجبد لك واحد الفلتر غادي نشوفوه حتى هو كيفاش داير. انا راه تقريبا شي 6 شهور ما حليتها، ما قربت ليها حتى حاجه، خاويه ما فيها حتى شي حاجه. لانني انا ملي كنبغي ننظف كندير ليها هذا، مره كندير شويه كربونات الصوديوم مع التيد. كندير كربونات الصوديوم مع التيد باش منا كتنظف ومنا كتصبن. ملي كنكون دايره الحوايج يكونوا بحق حوايج بيضين، ملي ما كيكونوش حوايج بيضين كنديرها. دابا حنا غنرجعوا ليها ديالتها على هذه الكاك اللي كيكون فيها الفلوس، كتكون فيها اي حاجه كتكون فيها. دابا الحمد لله ما عندنا ما فيها حتى شي حاجه. دابا غادي نرجعها لبلاصتها وغنوريكم كيفاش شنو غندير ليها. دابا غادي نخوي ليها الخل والكربونات الصوديوم وغنخليها خدامه ساعه بوحديتها خاويه باش تنقى وتولي مزيانه. راه سهله باش كتحل. شفتوا ها هو غير ركبها، حيت انا مع التصوير ما قدرش نبدا نحل ونركب. قلت لخويا تعالى حل ليا باش يشوفوا هاد الدريات ويعرفوا كيفاش يصايبوها. شتو راه حاله سهله. دابا داك الماء كله اللي نزل غادي نجفوه وغنحيدوه وانتم معايا. طريقه باش نوريكم باش نحطوا هذا اللي غادي باش تنظف لينا. غنديروا الخل، ها هو نديروا هاد القرعه كامله، او النص ديالها ماشي مشكل، حيت نقيه الماكينه غير صافي. غنديروا كربونات الصوديوم، شفتوا دابا انا خديت ديال الصيدليه،
ما غالياش، كديروها هنا. انا غدا باش تنظف غندير حتى هنا اللي نديرو. سير حيد هكا. دابا غنسد عليها وغادي ندوزو شحال غادي نديرها دابا. هي واقفه غنسدها وغنديرها في ساعه، خليها تدور بوحديتها باش تعقم لينا مزيان وفي نفس الوقت تولي الماكينه نقيه. يلا انا عندي ماري دابا، ها هي ساعه، شفتوا ها هي 60 دقيقه عندي ماري ونخليها تخدم. ومن ما غادي توقف غتشوفوا اصلا غتولي نقيه. حتى ديك كان فيها شي كالكيل ولا كانت فيها شي حاجه ولا هذه كتدير كتنقى. انا نوريك عليها ونخليها تخدم صافي. خليكم معايا من بعد من غادي تسالي توقف غنوريكم هذا شحال دارت. شفتوا؟ يلا بسم الله. دابا غتاخذ الماء ديالها بوحديتو وغتبدا خدامه من راسها. والوقت اللي غادا توقف نوريكم تشوفوا كي ولات تولي نقيه، تاخذ من راسها وتخدم من راسها. يلا شفتوا؟ واصلا هاد الماكينه ما شاء الله عليها زوينه، راه كيجيبها بين واقتصاديه ومتناول الجميع. يعني راه اصلا انا دايره عليها فيديو في القناه، اللي بغات تمشي تشوف الطريقه ديال الاستخدام ديالها والطريقه كيفاش اي حاجه كتعلق بالماكينه غتلقاوها في الفيديو اللي حاطه انا في القناه. يلا نخليوها تتخدم على خاطرها ومن بعد نتلاقاو. كديروها في 60 باش الحراره وداكشي باش كتعقم وكتحيد من الكاكيل باش كتبقى نقيه. يلا تسناوني من بعد. شفتوا ها هي مكتوبه اغيتي، شفتوا ها هي مكتوبه اغيتي. وقفات نوقفوها دابا وحنا غنحلو دابا هاد المجر ديالها. شوفوا كيف شفتوا نقى مزيان. شوف ولا نقي. خليكم معايا باش نوريكم من الداخل. شفتوا شكلات نقات. شوف شفتوا كيفاش كتجي كتنقى، كتولي زوينه كاع الكالكيل وداكشي اللي كيكون فيه كيحيد ما كيبقاش، كتولي مزيانه. شفتوا ما بقى حتى حاجه، ما بقات بقى شويه ديال هذا. نخلي شويه الماء ما هبطش لا نساو اصلا. شفتوا كي ولات نقات ولات زوينه، بقات حتى حاجه كتولي جديده. المهم ما تنسوش هاد الطريقه لانها زوينه وكتحافظ لكم على الماكينه من الكالكيل وكتحافظ لكم على كل شيء، ما كتخليش الوساخه يعني فيها، وكتمضل معكم الماكينه مده طويله. لان اصلا ماشي سهله كل مره نبقاو نشريو ماكينه، لان شويه صعيبه غاليه الله يحسن العوان، ماشي اي واحد يقدر يشري ياخذها. المهم الا خديناها وجمعنا الفليسات وخديناها نحافظوا عليها باش تبقى عندنا مده اطول. وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم هذه الطريقه اللي درت ديال التنظيف ديال الماكينه باش تبقى دائما جديده ونقيه، فيها لا كالكيل ما فيها لا ريحه ما فيها حتى شي حاجه. وان شاء الله ما تنساوش لايك والاشتراك في القناه باش نعطيكم المزيد. وكنشكر المتتبعات اللي دخلوا عندي جداد، كنشكرهم بزاف. وكنتمنى تشوفوا الفيديوهات وتكملوا من الاخر ان شاء الله باذن الله. ماشي امرا فضلا، ماشي امرا. والله ييسر لكل واحد اللي بغى يوصل شي حاجه الله ييسر ليه. وان شاء الله استودعكم الله ولادي لا تدعوا، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. مع السلامه. مع السلامه.